1 2 3. فيديو اليوم رح نحكي عن العاهات الذي لا يعرف، احمد ابو الرب، ابراهيم معراوي، انس العايب، بسام بيض. okay يا شباب، بس قبل ما نبلش حطوا like او جلدوا ام ال like واربطوا الاحزمه لانه بدنا نولع هذا المقطع، ويلا خليكم مع المقطع. جماعة الخير خلونا نبلش بانس نجم 16 ثانية، لانه اصلا هو هيك جدا كثير قليل، يعني هو انسان فاشل، يعني خلونا نشمطه ب 16 ثانية. انس بنزل مقطع حققت حلم امي، خلونا نشوف شو حلم امه هذا. البيت يمه، وكل عام وانت بخير. هذا والله زل امه زل. اول شيء فجأة فكرت انه اشترى لها كيك، بعدين قال لها اشتريت لك بيت قدام اليوتيوب. كم يا عمي انا بشتري لها لامي وردي ب 15000، 15000 يعني اقل من دولار، اقل من 5 سنت اصلا، ولهلا بعدني بقول عليها. المهم يا جماعة انا عمل مثلي اول ما كنت صغير، كل ما اجيب لها هديه لامي اصلا ازلها فيها شهر، يمكن تكون اعطتني حق 15 16000 مرة، بس لا انا جبت لك ايه، فاهمين يا جماعة الخير. انس العايب صار له شهرين قطع عن اليوتيوب، انا ما بروح فوت على محمية تيك توك على قولة باري تيوب، يعني ماني فايت لهونيك. خلونا نروح للعاهه اللي بعدها، بسام بيض. على حسب ما سمعت بسام بيض صار عنده 10 مليون طفل يا جماعة، هدوها هذا الرقم. انا عندي صح 700 شخص او اقل من 700 شخص بشوي، ولكن كل زلم وحتى النسوان اخوات رجال. ايوه بعدين صار عنده 10 مليون طفل. ونشوف محتوى بيسان اللي معبى، منزل فيديو اكبر لعبه XO بالعالم. wow، حتى اثبت لكم انه جمهور بيض اصلا، والله العظيم جمهوره جدا مخدوع فيها. تابعوني لي الحق، خلونا نشوف هذه لعبه ال XO شكلها بيض يا جماعة. قبل ما احكي اي شيء اكيد فيها خدعه هيدي اللعبة، واكيد متفقين عليها، فخلونا نشوف. واكيد في اخر شيء جائزة هلا بتكون قيمة جدا كبير، اكيد اكيد والله مو جاي في الفيديو بس اكيد. لعبه بيض. خلونا نشوف جمال بيسان اسماعيل. والله راسي راح. اسماعيل كاتبه على ظهره boss، يعني الريس. والله يا بيسان انت إيه ممكن تكوني ريسي، بس على راس صبعتي او no راس صبعتي يا زلمة. كل مرة بخطب الحيط، الحيط بيبدا الحيط هديته من كثر ما خبطته، اصلا اصبعتي صارت هيك معضلة مثل الجمهور الحلوين. إيه انتم معضلين هيك عندكم عضلات. فخلونا نروح للعايب الثالث، احمد ابو الطز. هيك مو ولا جبت العيد؟ okay ما بيأثر، هو كلب. صانع محتوى الكل بيحبه، فظ عليه هول بيحبه. يا جماعة الخير احمد منزل صلي من رمضان ما اكل قطاي، رح اعمل اكبر حبة قطاي. ما بعرف ليش هيك انا بسمع صوته لاحمد ابو الرب، لانه كل جمهور اولاد اصلا عنده 6 مليون ولد يا جماعة. بيسان واحمد عنده 12 مليون ولد بتابعوهم من عدا هدول الافراطات ال 150 الف وهيك، فاهمين انتم؟ فاهمين علي يا جماعة. خلونا نشوف الفيديو تبع احمد اللي اكبر قطايف بالعالم. بعدين من قرب يخلص رمضان، انا لهلا ما اكلت قطايف. لازم اعمل قطيفة وحدة تعوضني عن كل اشي، وما في غير شخص واحد ممكن يساعدني، الشيف علي. طب احنا رح نحط الطحين وسميد وسكر، ايش كمان؟ نعم يا عزيزي، رح نعمل اكبر قطيفة في العالم، او بالاحرى هو حيعملها وانا حتفرج عليه. وهيك وبعد ساعات من الشغل صار كل اشي جاهز، قطيفة عملاقة بكل معنى الكلمة، بس للأسف ما حناكلها لأننا صايمين. بعدين من متى جمع، من متى مفرد قطايف قطيفي؟ لا هذه صار طيفي قلنا يا جماعة الخير ورب الكعبة هذا جاب العيد. دقيقة، لا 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 أنا لازم أحكي مع متابعيني. قطايف إيش معنى مفردها؟ صح جبت العيد، قطايفي. خلونا نكمل. oh shit، هذا يمكن منزله رمضان. يا جماعة الخير أنا بعرف إنه ما بصير الزلمة والمرأة يبقوا حالنا بمكان واحد. أحمد ليش مانك جايب معك محرمة؟ كابتن نول بنته لازم يعني. خلص خلص، خلينا نروح لابراهيم معراوي. محتوى البيض والمحتوى المليء. اصلا ليش في محتوى عند ابراهيم يا جماعة الخير؟ ما عنده محتوى ابراهيم اصلا، ما بعرف كيف بيوصلوا لهدول الارقام. الله يهنيهم طبعا، كلهم بكرهن طبعا، لا مو بكرهن يعني، انا ما بحبن يعني، هم اشخاص عابرين او متابعين او جمهورهم اطفال ونشروها، جمهور ينشرها، جمهورهم اطفال 60 اطفال، رب الكعبة جمهورهم اطفال يا جماعة الخير، يا جماعة الخير. مرة فيديو لابو هيكل حكى عن ابراهيم معراوي، واحد كتب له راح احكيك لماما، والثاني كتب له لا تحكي علي يا حقير، لا حقير هيدي عارفين يعني انه بتحسونها يا حقير. خلونا نشوفه، خلينا نشوفه. نعم. ناه، قلت لكم جمهور بيض، وهو بيض اصلا يعني، اذا جمهوره صار يتابعني لا صار من جمهوري يعني. شباب ورب الكعبة اصلا سبحان الله الذي بين ميوله، يعني هو بيض كمان رقاصه، يا ريت رقاصه بتعرف ترقص. يا جماعة الخير ورب الكعبة انا كان لازم احكي عن كل واحد بفيديو، ولكن انا بس بدي اصور فيديو لنهار الاحد، لان جمهوري لازم كل يوم ينزل له فيديو، او اخواني مو جمهوري، لان انا ما جمهور، عندي اخوان. ولا هون كل صراحة الفيديو، اتمنى الفيديو يعجبكم. اعرف ان الفيديو قصير ما يتجاوز 6 دقائق، ولكن انا sorry you need help.